انس. المهم بلاتي مبغيتش نحرق المراحل. البنات غادي ندوركم شوية في الدار. المهم الكوزينة دوش على الروينه وهذا الشيء كامل. المهم انا ستفنا، جات ال femme de ménage، هانتوما هادشي كله غسلاتو وقاداتو، هي حطوه قادات كلشي تبارك الله. واحد ال femme de ménage طاحت عليها هنا في فيكتوريا، باقي ما حيدناش هاد اللعيبة هادي. حنا قادين المواعن كي كنبان. قادينا المواعن غير على وديت باش ما يتغبروش، غسلناهم مسحناهم قاديناهم. هنا خاصني نمشي نزيد مازال من هاد ال rose نمشي ايكيا ونزيد منهم. درنا الطبيصلات هنا وهنا، درنا هاد الشيء noir الابيض وهذا وباقي. هذا chevaux. انا كنشوف عندك ماشي شي حاجة هنايا. المهم هنا باقي هاد البلاكار تا هو خصو يدار هنا باقي. ماكينة الصابون راه déjà راكبه. صافي شوفوا البنات، غادي نضرب بكم دويره في الدار كلها، ولكن ماشي دابا، ما خليتها لغدا. اصلا la vidéo هاد la vidéo ما يحطوه حتى بعد غدا. عاد غادي نضرب بكم يكونوا الدراري سالاو تما ويكونوا باقيين، يكونوا بداو كيتركبوا دوك les moulures. المهم لقطة لقطه، كل نهار نشدوا لقطة حتى نساليو كلشي. ان شاء الله. يلا. السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ احنا ولينا تنحداقوا ونبقاو نصوروا لكم. شوفوا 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 الروينه، ما نعاودش لكم دابا حنا حياتنا مرونة. اش كضحك على كرشك؟ نفس الحوايج اللي كنت لابس البارح في الفيديو. حتى لازم تيبدلش مسكين. oui دابا ماشي ما كنبدلش دابا، راه حيت حوايجي مجموعين دابا. يلا غادي راني نمشي اليوم. عارفين. جبت لي حوايجو. دابا الحوايج دابا راه مجموعين، ولكن اش من صاك واش من كنبدل غير حوايج الدخلانيين، واش غندير؟ ça va كلشي مزيان. المهم جينا لايكيا. ça va. علاش؟ على ودي ال dressing اللي عندي في la chambre. بغيت نجي نشوف داك ال dressing اللي كاينين هنا في ايكيا، تيكونوا زوينين عاجبيني. بغيت نعرف les prix ديالهم، كان شي prix اللي زوين نقدر ناخذو، ما كانش prix مزيان ما غاديش ناخذو، غادي نجيبو النجار من الاحسن هو اللي يصوبوا لينا. وكندخلكم معايا ونشوفوا دوزو معنا نهارنا اليوم كيفاش غادي وخليكم يدوز. معنا حتى الاخر ودعيو معنا، دعيو معنا وشكرا. دعيو قريت معنا. التعاليق البارح في الفيديو ديالنا. بعدا واحد السؤال مهم سولوا لي ما نجاوبش عليه دابا حتى الاخر ديال la vidéo. علاش مشيتو لدار انس؟ علاش مشيتو عند صاحبتك؟ مشيتو هذا فيديو غنديروه ان شاء الله بوحدو. ماشي فيديو، اليوم. ياك اليوم؟ اليوم غادي في الاخر ديال la vidéo غادي نحط لكم باش نجلس نمشيو للدار نجلسو نهضروا. انس طلع لي الدجاج. اهبط انت وهبط. خصني نطلع الجاج. تكلخت في هاد اللحظه، كاين البرد، خصني نجلس ونشرح لكم en détail علاش ما مشيناش. البنات لقيت الكباس ركب هاد les moulures ديال بيت الناس. انا سكنت تما هو السيد اللي غيصاوب لنا ال dressing ان شاء الله. درتو هنا وما درتوش هنا لانهم اختي غاليين باش نبقى نعمر. صافي قلنا بركة هنا باقي خاوي، لانه هنا غادي يكون هاد فيه الناموسيه طالعه حتى للفوق بال bardage. المهم ان شاء الله شوفوا الروينه، ان شاء الله غادي نوريكم كلشي باذن الله. ناري هادشي اللي ما بغاش يحيد مصيبة مشكلة. نوريكم برا نشوف الروينه partout، نفس هنا نفس هنا. يعني بحال هنا بقينا هنا غنديرو غنقسمو على هاد l'espace، نقسمو على جوج. غيكون هنا التعليق ديال المونطوات وديال السرير. صافي. وهنايا غيكونوا طاجيرات. صافي لا صافي. الله يعاونكم. كنفرجها هو راه داك الروينه دار ديال الصباغ. اخ كيصبغ. ايوا حنا العيال اللي في وجهي دوختكم. ما يمكنش كنفيقوا بكري وكنعسوا معطلين. تمام بالعبار. بغينا ان شاء الله باذن الله نديرو هنايا اش كيقولوا la pergola بحال ديال العود، نسقفوا البالكون بالعود ان شاء الله. انا حمقني هاد الحيط، انا اصلا هاد الكروات كنت كنحمق عليهم، كانت امنيتي شي نهار نديرهم، ويا ربي يسر. فين انا نوريكم، شوف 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 شوف. دابا مول الدار، مول ماشي مول الدار، مول ال meuble، صراحة لا عمرها ظهر عاودنا لي داكشي وقع لينا. قالنا جيبوا حوايجكم، عطانا واحد l'appartement اللي ملاصقه مع l'appartement اللي ساكنة فيها اللي خدينا حنا، قالنا حطوا فيها حوايجكم، زعما ما تهزوش الهم. يعني هذه ما بقيتش غنوريها للناس حتى ان شاء الله نتوما تستقروا، هذه ما يديرهاش معكم اي واحد. وقف معانا صافي حاطين، عرفتوا ما يمكنش. شوفوا شوفوا شوفوا، عرفتوا ملي غتسالي الروينه شحال عندي ديال تماره السيكان، واو واحد التماره غادي نضرب دايزها الكلام. ايوا دابا جيت غناخد شي حويجات ديالي انا وانس، ديال اللبوس وصافي، هادشي اللي كاين ديال ال résidence. ها هو انس جاي، وهنا كاين هاد البرد بلاتي، كاين هاد ال parc صغيور زوين. هذا راه انا كنجي نلعب فيه. هذا راه فارس ورؤيا راه حامقين، حماق حامقين، عجباهم هاد الدار على قبل هاد ال parc هاد الصغيور هذا. مساكن كيبقاو يلعبوا هنايا، كنساليوش مؤخرا ما ساليناش باش نديوهم. صافي ملي جينا هنا كيسحبوا راسهم في ال parc، قلت لهم انا غتكون داركم فرحوا. You and me, fall. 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 You and me. انا هزيت برديتي باش حتى تصبن. ايوا هو هز ال sac هذا فيه حوايج مسخين، وفاء كتقول انا صبنوهم، كنقول لها لا برك اختي جالسين عندك. هو ال immeuble فين حنا ساكنين. ها هو صورتي قبيلة لمن؟ ها صورتي. صورت. عجبك؟ عجبني. عجبو. المهم ندخل نحطو هادشي، نديرو هادشي في الماكينه، حيت الدار حنا مصوب زعما دايرين la machine خدامه. كنقول داكشي كنخلي شوفاء تصبر لينا زعما ديرهم في la machine عندها، كنقول لها لا خلي غنديرهم انا. شوف هاد ال meuble باقي ما دخلتوش، نديرو انا كنقول لها نيشان في la machine هنا باش هذيك ديال العائلة ولد الشينويه. نري انا ضربتي الحيط. مازال السباق يجي مازال. صدمني صدمني. ايوا la machine كنجيب لها بشوية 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 بشويه. احنا رجعنا، هذا نهار جديد، يلا جبنا رؤية من l'école. ايوا غدوز تلعب شوية عاد نطلعوا الفوق. هانتوما فين هو اخوك؟ فين هو اخوك؟ كاين في الدار، كاين مع ميمه. كيعجبك هنا بزاف ولا شويه؟ شوفوا رؤيا راه كبرات، شحال هادي ما شفتوها نتوما في يوتيوب. كدوريه. انا مريضه البنات، انا مريضه ثاني بهاد اللبسه كنصبنها، كنت نشوف كنحط الاخرى كنلبس هذه، لانه كي قلت لكم مثلا انس جبدنا ليه، جبد survêt وحده اخرى، حاولنا لقينا فين جبدوها. المهم اليوم نهار جديد، انا مريضه والله ربي اللي عالم بيا، فيا الشقيقة وفيا شنو هي هذيك؟ شنو هي؟ واش خايبة هذه انس؟ لا لا، جراد هذا اللي راه جاوي غيعرف. بحال زرق الزيت. بحال سرق الزيت. دابا اللي راه جاوي، الرجويين غادي يعرفوها، تحية الرجويين تقولوا كنعايروها كنضحكوا. ولكن درنا واحد ال modification، حيدنا هاد الجوج درناهم هنا، درناهم هنا باش ما يخسرش لنا هاد التربيعه ديال هاد المربعات هادو. المهم راه نقول مربعات باش يبقى الديكور زوين. المهم انا عجبني، ما كاين صداع، باقي تماره. لقينا هادو ركبوا، هادو ديال الجنب حتى هما ركبوا. المهم ساكن راهم غاديين قادين تماره. هادي la chambre هي اللي غنديرها ديال الجلوس، normalement دي خاصها تكون فيها chambre ديال فارس، بحكم انه فارس باقي صغيور، غادي غير نضيع انا ندير ليه فراش. ودابا هو ما تيبغيش ينعس بوحدو، يا كينعس حدايا كينعس حدا ماما. اصلا يا كيكون معايا كيكون مع ماما غالب الاوقات، ما حدو باقي ما كاين لا école لا والو، تيكون مع ماما، كيجي هو ماما كيمشي هو ماما. donc انا درتو جلسه ومن هنا العام الجاي ملي غيدخل من l'école ان شاء الله غنعاود نحيد هاد ال L نبيعو ونصوب ليه la chambre ديالو. donc حاليا باش ما نضيعوش ويكون عندنا فين نجلسو راه درنا هاد الفكرة هكا. المهم انا عييت، انا vraiment عييت ومريضه. دابا غنمشي للدار عند وفاء. دابا غادي نبدل واحد البولات كنت خديتهم للكوزينه، اللون جا معربز، خصني ناخذ غير noir ولا argenté. عندك تنسى ال jaune. donc غادي نبدلها، وفي هذه الوقيته غادي نهضر معكم في واحد ال sujet اللي هو علاش ما جلسناش في دار انس، اش كدير. ثانيا دارنا القديمة شنو وقع فيها، زعما مالها. هاد الاسئلة غنجاوبهم دابا. دار انس علاش ما جلسناش فيهم؟ هي كضحك فريضة. اولا ما جلسناش فيها ماشي حيت عندنا شي مشكل. دابا عندنا سبب واحد الوحيد اللي خلانا ما نمشيوش عند الوالده، دارنا هو البعد مع مدرسه رؤيا. مدرسه رؤيا بعيدة على مدرسه الوالده، وباش نمشي غنبدا نديبلاصا والغدا يومياً. ديالها. اولا خدمة انس كاينه في بوسكوره، مدرسه رؤيا كاينه في بوسكوره، خاص رؤية transport ديال رؤيا ما تيهبطش سيدي معروف. donc انس اللي خصو يبقى يديها ويجيبها، يديها ويجيبها. واخا راه دابا حاليا هو اللي كيديها ويجيبها ملي كنكونوا عند وفاء، ولكن قريبه، يعني ما كيديبلاصاش بزاف. هذا هو السبب فقط، لا اقل ولا اكثر. علاقتي بدار انس زوينه. قلت لي واحد النقطة اخرى. شي مشكل؟ لا كاين، قلت لك علاش جا واحد النقطه، قالت لي واحد البنت علاش كتقولي دار انس ما كتقوليش دار حماتي ودار عجوزتي. ما عرفتش، انا ولفت نقول دار انس، اما غير باينة راه دار انس هي دار حماتي، دار شيخي. راه ما تبقاوش تحكروا بزاف. كتقولش شيخي، كتقولي عمي. كتقول لي عمي، كنقول خالتي. غنبدا نشرح لكم دار خالتي دار عمي لما نقول دار انس باش تعرفوا نتوما شكون هما دار انس. بعد خطره تقولي دار خالتي، تقدر تقول خالتها ديال voilà. أخت ماما. انا في دارنا كنقول لكم انا غادا لدارنا، تنقولش انا غادا عند ماما، انا غادا عند بابا. يعني كاينين شي بنات كيحكروا بزاف، الله يرضي عليكم ما تبقاوش تحكروا. ماشي اي ضرورة شي وحده ما كتبانش مع ناسها ولا مع دارهم راه مخاصمين. لا، انا غير مبعداهم. انا والله العظيم الا دوزتي ديك المرة سولها انس، قالت لك ماشي مشكل. انا الا كانوا كيقولوا لك مخاصمين، الا زعما كتلقاي المشكل ديال حنا مخاصمين غير بينيني معاك. كان ديك المرة اللي تحطيتها معايا في les stories، تبغيش تقجر على شي واحد اللي هو مثلا ما عندوش مع الكاميرا، ما واخا هي ما عندهاش مشكل، غير انا ما تبغيش تقجر عليها. كاين ان شاء الله دابا نبقى نصور معاها ندير شي فيديو شي نهار انا وياها. ان شاء الله نديرو شي خرجه جماعية وديك الساعات وغنشوفوا مجموعين، والحمد لله عمرو ما كاين شي مشكل. وحاجه اخرى، تزوجت بانس الحمد لله. الحمد لله، كنحمد الله ونشكر على هذه النعمة هذه. انس عندنا هادي ومحنا هكا ياك. وعندنا هادي وشاده بيدي ويدي ضرتني. ايوا شنو بغيتي؟ لا، واحد القضية بغيت نطرق عليها، هي شفت شي ميساجات كيهضروا على ما كنديرش هكا، زعما حشومه، يعني هكا هاد الصراحة شوية عيبه على قبل الدار القديمه. مالها الدار القديمه؟ كريناها بفراشها، كريناها بحوايجها، كريناها بالويفي ديالها، كريناها بكل شيء ليها. تلفازة. والدار اللي خدينا جديدة هي اللي قلنا غادي نديو لها فراش جديد. أكيد. وهذا حيت اكيد حيت الفراش ديال الاخرى ديال الاقتصادي ما حيت الصالون صغير والبيوت صغار، ما غاديش يقدو في دار كبيرة ديال haut standing. هذا هو السبب، والحمد ثاني لله حاجة ما عمر ما يكون مشكل. الدار الا تكرات ما مفرشاش، ما كتكراش بالثمن، نتوما عارفين اقتصادي تكرا ب 2000 درهم، 2300، 2500. هكاك مفرشة تل كيطلع 2500 ثمنها. درهم خاويه، ولكن ملي كتكون مفرشه كتعلي ليها الثمن الرضا. هادشي اللي كاين البنات، ما كاينش مشكل نهائيا. حكا واحد النقطة اخرى، انا هاد ال message ما وصلنيش انا صراحة لله، غير واحد البنت صاحبتي قالت لها شي وحده، قالت لها حكا راهم غير كارين. بعدا حنا كنا غير كارين، ما غادوش خسروا راه تبارك الله وصل عندي، راه غير هاد الاصلاحات اللي كنديرو فيهم راه زبالة ديال الفلوس. اقسم بالله راه زبالة ديال الفلوس. واخا ال tapisserie راه الله يجعل البركه. راه ما ال tapisserie يمكنش. الفلوس اللي انا عندي داها. داري، الا كنت باغا غير نكري راه غير داري مصلحة تولي واعره، نريب، نتيسع، نقاد، ندير كوزينه تطلع هاد للصالون. القضية كنت قلتها لك شحال هادي، قلت لك انا بلاصة ما نشري ونخبي الفلوس مع كانوا مسخنيني. كانوا مسخنين كيقولوا يديروا فيها شي قلت لها زعما projet واحد اخر. قلت لها هاد الدار هادي ديال اقتصادي نصلحوها وهذا، ولكن كتبقى اقتصادي. وشوف ما نعيبوش دار تبارك الله زوينه، ما نساوهاش، يعني حتى هي راه لقيناها في واحد الوقت، يعني الحمد لله كانت يعني هي كتعجبنا حنا كتبقى في واحد صغيرة، ماشي غادي تبقى هي كتبقى على ال métrage. ال message. كتبقى صغيرة. انا وعندنا دابا جوج وليدات. راه تنقولها. ماما كتكون معايا في الدار، كتقابل معايا ولادي، معاوناني فيهم زعما. كنقول السبب الواحد اللي خلانا نخرج هو اتساع، كنبغيو هو خصنا حنايا نتيسعوا باش ماما بغينا ما كتبغيش تجي ليا للدار، كتقول لي بنتي نتوما الدار يلاه على قدكم وانا كنزيد. لقينا الحل انه خاصنا فيها. علاش حنايا وقع لنا داك المشكل؟ حيت كنا باغيين في اقرب وقت نتحولوا باش كلشي يبقى واحد واخد راحته. اما راه كنا عوالي بقاو حتى العام الجاي تبع لنا الدار نكون كملنا الفلوس كاملين، ولكن الخير فيما اختاره الله، يعني هادشي اللي كاين. صافي انا راه عيني بقيت كنشوف والو بالشقيقه مشات. والله يرضي عليكم، بغيتكم الدعوات، تحية دوك الناس اللي كيتفرجوا وكيهبطوا les commentaires، بغيتكم الدعوات، دعيو معنا، دعيو معنا، محتاجين الدعوات ديالكم، والله يسهل على كل واحد. وان شاء الله غادي نكملوا الدار وغادي نديروا فيديو ديال الاخير ديال الدار ان شاء الله ملي ندخلوا انا نبقى ليها. معكم étape par étape، نقلب على شي مقلب نديرو انا. انا ملي قلتيها بلا ما ديري. واحد علاش كنا حبسنا les vidéos في يوتيوب، ولا كيعيق بيا وليت كنعيق بيه. المقالب ولاو قليل فين غيقدر ينجح لك شي مقلب، خاصك vraiment تنسيه تنسيه تنسيه. ولكن رجعت لدوك المقالب اللي كنا نديرو شحال هادي زوينين. وكنرجع نقرا les commentaires، كنضحك، وكنقرا les commentaires، يعني كي صراحة ديال التحفيز. والله ايوا ان شاء الله شي نهار لا تشد لي شي مقلب ولا لا تشديت لي نحطو لكم، ما حطيناش راه ما تشد والو. ولكن دابا عندنا صحابنا بزاف اللي نديرو فيهم مقالب. غتسناو. توحشتك. ايوا صافي هادشي اللي كاين البنات. دابا غنمشيو لل bricolage نبدل دوك البولات وراه غنمشي عند واحد. المهم خليكم معنا حتى الاخر اللي كانت النهاية ديال الفيديو هي هذه. نشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. زدنا شي حاجه. زدنا شي حاجة غنشوفوا معنا. الشقيقة. شكرا لكم بزاف وتحياتي.